أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله، أحسنت. خلق الإنسان من صلصال كالفخار ما شاء الله. وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله، أحسنت يا قاري. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. مرج البحرين
شاء الله. اللهم زد فزد. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. حياك الله. بارك الله في صوتك. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله